خبرينا وحده، خبرينا وحده. ماني ب mood يحكي نكت هلا. لا هيك من نكتة انحكت عنك وحبيتيها. شو الفرق بين هيفا والبحر؟ هاي أول مرة بنسمعها نحن. البحر كتير مالح، هيفا كتير حلوة. طيب لما ماني ب mood هلا احكي نكت. محمود بيطار كتير مالح والبحر كتير حلو.